السلام عليكم شباب، الله يعطيكم العافية. كيف حالكم؟ إن شاء الله بخير. يعني مشان تنبسطوا، قبل أبلش قبل أحكي صار لي ساعتين بلعي وبسولف لحالي ومش عم بسجل. اضحكوا علي. كويس. المهم يعني أجلت الفيديو ليوم ثاني، وهذا اليوم اللي أنا بلشت فيه. شباب الله يعطيكم العافية. شباب موضوعنا حقن الفولت. أنا المشكلة إنه اللي بيحكوا معاي امبارح أنا خرجتهم من الدورة، يعني جداد، عرفتوا كيف؟ لسه ما بيعرفوا، شافوا فيديو عن حقن الفولت. انا طبعا ما بعطي المبتدئ هاي القصص، لسه ما بنعطيهم. نحن بنعطيهم فك الشورت عن طريق مسار الفيبات وليس الفي سي سي مان. تمام. ما اعطيناهم وخرجناهم. تعرف هذول مبتدئين، يعني ما في حدا، يعني لسه ما وصلوا للاحتراف. ان شاء الله يا سيدي بيحترفوا وبصيروا وبتعلموا. كمان هذا الفيديو انا عملته خصيصا لهم ولغيرهم، علشان اللي ما بيعرف طريقة حقن الفولت يفهمها، لانه كمان الشباب منزلين كثير شباب منزلين وفنيين منزلين، الله يعطيهم العافية. ما بعقب عليهم ولا بعمل حالي انا معلم وهم ما بيفهموا، لا هم احسن مني. قبل كل شيء كل انسان بيودي العلم للناس مجانا، هذا احسن مني بالاول وانا اخر شيء. نرجع سيدي موضوع حقن الفولت. اول شيء لازم تكون انت فاهم خطورة هذا الكلام. تمام. خطورة حقن الفولت شيء كبير. انت بدل ما تكحلها بتعميها، لا دير بالك انت افهم بالاول شلون بدك تحقن الفولت. وبعدين يعني انا حبيت اختص قبل انزل اي فيديو بخصوص حقن الفولت انك تفهم الخطورة، عشان ما اكون انا سبب اني ابث خطأ وما حدا يعني يمشي عليه. تمام شباب. في عندنا فولتين بالجهاز عشان تكونوا فاهمين. فولتين بالجهاز، فولت بطارية، فولت في سي سي مان. طب هذا كيف هذا الفولت وكيف هذا الفولت؟ هذا الفولت اللي هو فولت الشاحن وفولت البطارية. وصلت؟ خلص. حدا ما بيعرف فولت الشحن وفولت البطارية؟ فولت البطارية 4 فولت، وفولت الشحن 5 فولت. وصلت؟ تمام يا سيدي. هذول بس وصلوا بالتليفون وين بيروحوا؟ مين اللي بيستقبل؟ اذا كان الشاحن راح يستقبل اي سي الشحن. تمام. في عندك اي سي شباب مدمج، اي سي شحن واي سي باور. تمام. عرفنا انه اي سي الشحن راح يستقبل على الشاحن، لما بتحط الشاحن راح يستقبل اي سي الشحن واي سي الباور راح يستقبل. طيب نحن هون في عندنا وظيفة راح يستقبلها اي سي الباور ويخرجها لشيء معين. راح يخرجها للشاشة، راح يقول له اضوي لي الشاشة وبين انه الجهاز عم بشحن مثلا، او يعني المهم. طب كيف في فولت راح يعطيه لمين مباشر؟ لاي سي الشاشة واي سي البيانات. تمام. يعني هاي دائرة بيانات وشاشة، هاي دائرة. لما وصلنا لاي سي الاضاءة مثلا واي سي البيانات، معناته انا وصلت لدائرة. هاي دائرة الاي سي الشحن، اي سي الباور راح يخرج لمين؟ للبيانات وللباور. تمام. وقمنا شغلنا الكاميرا. طب كيف احنا شغلنا؟ لما بنشغل الكاميرا هيك، طب كان على سليب مود ماشي، بس شغلنا الكاميرا هيك راح الفولت لمين؟ للكاميرا. قال لها اشتغلي. انا لانه جاء اوامر من اي سي من المعالج لا اي سي الباور انه يودي هذا الفولت. ففي فولت بيختلف، يعني اي سي الباور بيخرج فولت لاي سي الواي فاي، بيخرج فولت لاي سي الاضاءة، بيخرج فولت لاي سي الصوت. يعني مختلف. كل توزيع فولت من اي سي الباور راح تكون مختلفة عن الثانية. ففي ناس بيقولوا كيف انا يعني كيف بدك تحقن ب 1.8 ليش بدي احقن 1.8؟ هاي اخف تقريبا عملية حقن. هاي عملية حقن عشوائية. 1.8 عشوائية، يا بتصيب يا بتخيب. اما الطريقة الصحيحة لازم تعرف الفولت المار من اي سي الباور لاي سي مثلا الاضاءة. مثلا المشكلة عندك نحن ليش قلنا بدك تفحص جهاز، بدك تفحص بالنظر بدك تضرب عينك على البورد تشوف انه دائرة اللي فيها مشكلة. مثلا بجوز جهاز واقع بمي، جاي سوائل، بجوز يعني ما بتعرف، بجوز ماكل ضربة، بجوز تلاقي مثلا
مكثفات، مقاومات، مخلوعات، بجوز تلاقيهم لزقات ببعض، عملات شورت. يعني هاي هي عملية الحقن. أنا ليش بحقن فولت؟ بحقن الفولت على هذا الأساس. بدون هذا الأساس أنا ما فيني أعمل حقن فولت. حقن الفولت بده يكون في تسريب أو في عطل واضح، يا اما اي سي مكسور، يا اما كويل مكسور، ملف المجال المغناطيسي، او في هذا كله بيعمل مشكله. مكثف يا سيدي، اي شيء مقاومه، لا يعني اي شيء عطل بمسار الفي سي سي مان راح يكون الشورت صريح ولكن مش واضح، صريح عفوا ومش واضح. العطل راح يكون صريح ومش واضح. بتحط على الباور سبلاي بتعير 4 فولت وبتحط 5 امبير، يا عمي فيش اشي بسخن، ما في. بدور على اشي بسخن، ما في اشي بسخن. تمام. اللهم صل عليك يا سيدنا محمد. لازم تعرف المسارات اللي لازم تحقن فيها. تمام. يعني قبل تحقن اي فولت يا شباب لازم تعرف المسار اللي بدك تحقن فيه قديش بيحمل فولتية. ولنفرض بدي احقن انا في دائرة من الدوائر اصلا مش عارفها، وممكن تكون عارفها وممكن تكون مش عارفها. دائرة من الدوائر ولتكن مثلا الواي فاي. في عندي مشكلة، ما هو اي سي الواي فاي من وين بياخذ الفولت؟ من اي سي الباور. تمام. طب قبل اي سي ما بين الاي سي الباور واي سي الواي فاي في عندك عناصر اللي هي مكثف، مقاومة، دايود، لا المهم دوائر. يعني دوائر انا مش يعني ما فيش فني حافظ كل الدوائر انه هاي شو بيجي عليها وهاي شو بيجي عليها. المهم دوائر. تمام. ممكن بالمسار نفسه اللي ماشي عليه الفولت من اي سي الباور الى اي سي الواي فاي في اشي منهم عطلان، او في اشي منهم ضارب مع الارضي، او مشرب، او طايله رطوبه، او طايله اي اشي. انت هون تيجي بتروح بتحقن فولت بمسار الفي سي سي مان او الفي دي دي مان، مش بالمسار الفيبات. الفيبات يا شباب ببين معك عن طريق الباور سبلاي خارجي، لا تحقن ولا تسوي ولا تحط. ما انت عارف قيمته 5 فولت ل 4 فولت بينت خلص، ما في داعي. انا ما بقول انا والله حقنت فولت، ما هو محقون خالص. بطاريه بتبين معك، على بطاريه بخرج هنا حط بطاريه تكون فيها كهرباء وتحطها بتلاقي ببين معك، بس انه امبيرها مش حيكون عالي مثل الباور سبلاي. الباور سبلاي ليش بيقولوا لك 5 امبير؟ 5 امبير بيعطينا مباشر يعني قوه، بيعطيك قوه كهرباء على السريع، يصعق المشكله المكثف او اي شيء ضارب مع الارضي بيبين معك. تمام. الفولتين حكينا عن الفولتين شباب. بدنا نحكي بالاول عن طريقه الحقن. قبل تحقن فولت لازم تكون فاهم شو الفولت اللي بدك تحقنه وشو قيمته وليش بدك تحقن، وتكون فاهم شو القصه. تمام. خلينا نيجي نحكي عن الفولتين الرئيسيين اللي بيستقبلهم التليفون. التليفون لازم بكل تليفون بالعالم في عندي فولتين رئيسيين، اللي هو فولت البطاريه او فولت الفي سي سي مان او الفي دي دي مان بالاجهزه الحديثه. الفولت البطاريه اللي هو فولت الشاحن وفولت البطاريه نفسها. تمام. طيب فولت البطاريه بيتحول لفولت في سي سي مان او في دي دي مان. كيف؟ في عندك اي سي شحن وفي عندك اي سي باور. اي سي الباور ما بعد بس وصل الفولت تبع البطاريه لاي سي الباور. في عندك اي سي يا شباب، في عندنا اي سي مدمج شحن وباور، وفي عندنا اي سي بيجي باور لحاله وله اي سي شحن لحاله. تمام. يعني هذا الفولت اللي الفي سي سي مان لازم يوصل على هذول الاثنين لحتى يوصل يعطينا الفولتات المعينه. تمام. طيب اي سي الباور شو وظيفته؟ وظيفته اي سي الباور يوزع فولتات وبقيم معينه. تمام. فولتات بقيم معينه. كيف يعني؟ طيب خلينا نحكي فولتات قيمه معينه.
يعني مثلا عندك اي سي الواي فاي 3.8 مثلا فولت 3.8 بالعشرة هيك بده، بيروح اي سي الباور بيعطيه القيمه اللي بده اياها من الفولت، تمام. بيروح على اي سي الجرس مثلا او اي سي الصوت الاوديو، بيودي له شيء بجوز 1.8، يقول لك 1.8 من عشرة، ممكن 1.2، ممكن الفولت اللي بده، الفولتات اللي راح تيجي من اي سي الباور هاي اسمها فولتات الفي سي سي مان، تمام. اسمها فولتات الفي سي سي مان، اسمها فولتات امداد. لما بدك تيجي امداد يعني اي سي الباور عم بيمد العناصر الاي سيات والدوائر عم بيمدهم بالفولتات، تمام. بيمد الفولت باي سي الاوديو بيمد الفولت لا طبعا بقيمه معينه وهذا بقيمه معينه، وكل واحد له قيمه معينه. ما فيك تيجي تقول 1.8 مثل منازل على عندنا على اليوتيوب، تمام. 1.8 هاي اسمعوا، هاي الطريقه تبع يا رب تيجي بعينه بالقوم تيجي بنص عينه، يعني يا بتيجي معك يا ما بتيجي. طب اذا ما اجت معنا شو الحل؟ انا عم بعطيك الحل، لازم تكون فاهم الفولت اللي عم تحقن فيه. في عندك فولت 1.8، اغلب الفولتات 1.8 ماشي، بس احتمال يكون الشورت مش بال 1.8، تمام، مش بهذا المسار اللي قيمته 1.8 1.8 بالعشرة، يعني 1 فولت فاصلة 8 بالعشرة، بلكي كان 3 فولت. وانت بتضلك شابك وعم تستنى وبتقول هسه بحمى شوي، بحمى هسه ببين معي على الرجينه، ما بينش، رجعنا وقعنا المشكله، تمام. شباب هذا الدرس لوجه الله، وانا يعني بصراحه كنت بنتظر بجهاز يجيني اني اقدر اعمل هذا الشيء. لحد الان صار لي اكثر من شهرين، والله اكثر من شهرين ما جانيش عطل في سي سي مان. انتم عارفين الوضع لسه يعني، وكنا برمضان وكنا بهيك، سامحوني على التقصير، ولكن ان شاء الله اني افيد الناس بهذا الفيديو. شباب عرفنا فولت الفي سي سي مان شو هو. فولت امدادات من اي سي الباور مثلا لدوائر، الدائره تبع الاضاءه بيروح لها فولت معين من اي سي الباور. الاوامر بتيجي من المعالج المخ، بيقول له ودي الفولت الفلاني للاوديو، او اي سي الكاميرا، او اي سي سنسور الكاميرات كذا، الواي فاي، الاي سي الباور، اي سي، تمام. هو اي سي الباور اللي بيوزع فولتات لكل الدوائر. وانت اذا كان عندك شورت بهاي الدوائر راح تروح انت تحقن فيهم. قبل ما تحقن فيهم لازم تكون عارف الفولت اللي بدك الدائره هاي فيها شورت مثلا، هاي الدائره طلع دائره مثلا الواي فاي كيف بقدر، شو طريقه شو الفولت اللي بدي احقن فيه، كيف يعني كم قيمته، كم يساوي، كم القيمه اللي انا بدي احقن فيها. ما بصير اجي اقول 1.8 افرض 3 فولت. طب انت عم تتعب على الفاضي، بتضلك ساعه وبحماش معك شيء. بدك تعرف القيمه اللي بيمشي عليها، الفولتيه اللي بيمشي عليها الهاتف، عفوا المسار تبع الدائره. ما انتم عارفين الجهاز كله مسارات، بدنا نعرف احنا المسار هذا كم قيمه الفولت فيه مشان انا احقن. ما بصير اني اجي اروح احقن فولت عشوائي 1.8 او مثلا 2 فولت. اذا كان المسار 1.8 بضرب الاي سي، تمام، انا معطيته قيمه اكبر من القيمه تبعه، تمام. فانا هون لازم احقن بالمكان نفسه، بالقيمه نفسها، تمام يا شباب. عمليه الحقن شباب، احنا بعد ما انتهينا من الشرح ووضحنا الشرح يا شباب، بتمنى اذا حدا له اي سؤال يتفضل يسالني وعلى راسي. بس انا برجع بقول بأما في حدا ما عجبه الفيديو يصلح له ديسلايك ويطلع، يعني لا يوجع راسنا يا زلمه وهذا يعني احنا منزلين لوجه الله، والناس بتقعد والله مو طايلنا اشي يا عمي. الوقت اللي نقعد نسجل فيه فيديو ونقعد نعمل مونتاج والله بياكل معنا يوم كامل امراض، يوم كامل من ورا فيديو. طبعا احنا شو فاضيين للسلافه هاي.
بشتغل لي جهاز احسن لي، بجهاز بطلع لي 25 دينار 30 دينار من وراه، احسن لي من كل هاللعب. المهم عرفنا شباب، عرفنا الفولتين الرئيسيين بالهاتف. فولت الفي سي سي مان، الفولت الفي سي سي مان اللي بيتولد من اي سي الباور واي سي الشحن، وفولت البطارية اللي بيصدر من اي سي الشحن لاي سي الباور، من اي سي الشحن لاي سي الباور، ومن اي سي الباور للدوائر الثانية بأوامر من المعالج. تمام شباب؟ انت يعني معلش انا بدي احكي، لازم نكون عارفين احنا الدوائر، لازم نكون عارفين الاوامر من وين بتيجي، ومين الاوامر اللي بتيجي منه وبتروح لفلان. عندك اوامر تيجي من المعالج بتروح للاي سي الباور انه يودي الفولت لمين؟ لاي سي الاوديو مثلا. طبعا انا لقيت شرط باي سي الاوديو، اي سي الاوديو كيف بدي اتعامل معه؟ بدي اجي ما اروح على اي سي الاوديو مباشره، بدي اروح على دائره الصوت، بيجي مكثف، مقاومه، ترانزستور، ملف. يا شباب يعني دوائر، مش انا بركض على اي سي. بدك تحقن اجباري رح تحقن بملف او بمكثف او يعني بهاي الدوائر. عرفتوا الحقن بهذا الاساس بدك تمشي فيه. احنا قلنا كمثال على اي سي الاوديو، وكمثال على اي سي الصوت، كمثال على اي سي الواي فاي، كمثال على اي سي الكاميرا. تمام؟ كمثال على اي سي الاضاءه، كمثال على كله. هذا كله بينطبق بالحقن. لازم اعرف قيمه الحقن، لازم تعرف قيمه الحقن وتحقن. طيب انتهينا. كيف بقدر احقن؟ طيب انا يعني هي العمليه والله يا شباب سهله، بس ما بعرف، ممكن تكون صعبه عليكم لانه انا بشتغل فيها، ما بعرف. هذول سالب وموجب. تمام؟ الاسود على اي ارضي في البورد، على اي ارضي، ترى ما في ارضي وازرق وارضي احمر وارضي اصفر، كل الارض واحد. يعني ما في ارضي له فولت مثل ما اجاني، والله ما انا عارف، يجوني بيقولوا لي كم قيمه الارضي. الارضي ما له قيمه. تمام؟ الارضي ارضي خلص، ارضي ما له شيء. اللي له شيء هذا الاحمر. بتحط الارضي على اي مكان بالبورد وبتمسك هذا، ممكن تحط ابره. تمام؟ لقينا ابره، دقيقه بس خلينا نعطيكم اياها. هاي ابره. تمام؟ هذا احنا حاطينه وين؟ على اي ارض. طيب انا بدي احقن، قبل احقن شو لازم اكون؟ لازم اكون عارف قيمه الحقن مشان اعيرها على الباور سبلاي واحقن. تمام؟ مثلا مكثف، هذا المكثف رايح على، مش تحقن بدوائر اخرى يكون عطلك بدائره. يعني انا هون انت من معلوميتك ومن خبرتك لازم تعرف انه هون دائره مثلا الصوت اللي فيها الخلل، مشان تعرف وين صار معك المشكله. بدك تحقن بدائره الصوت. تمام؟ اهم شيء تحقن بدائره الصوت وتعرف قيمه الفولت الموجود. مثلا 1.8 بعير 1.8 وبحقن فيها، بحقن لمده ما فيها دقيقه، راح يكون عندك اشي بيسخن، اشي بيصير نار. طبعا انت راح تعرف من اول 10 ثواني، راح تعرف مباشره اذا كنت عم تشتغل صح وبتحقن صح. تمام؟ هاي الطريقه ما بتضر بالنسبه للحقن. طبعا انا برجع باكد انه انت لازم تحقن فولت وعارف قيمته. ما في فولت بتحقنه بدون قيمته. 1.8 انسالي اياها، ما بدنا نتحذر، تحذير ما بدها. انت لازم تكون عارف القيمه تبع الفولت. انا عندي قيمه فولت هون، بدي اعرف قيمه الفولت اللي بدي احقنها. تمام يا شباب؟ الدرس ان شاء الله اللي راح يكون بعد هذا الفيديو راح تنبسطوا فيه كثير. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.